السلام عليكم متتبعين اكسترا ماطلا ameublement مروه، سابقا اللي بدلنا السمية الجديدة اكسترا ماطلا. بالنسبة لهذا الفيديو راه غادي ندير واحد المفاجات كثيرة للزبناء ديالنا والمتتبعين ديالنا. ما عليكم الا تتبعوا الفيديو عن اخره باش تعرفوا الجديد اشنا هو و les promotions اشنا هما اللي غادي نديرو في هذا la vidéo، باش اللي بغى يستافد مرحبا به عندنا في اكسترا ماطلا. اللي هذا هو اللوغو ديالنا الجديد كيف ما كتشوفوا. اللي بغى يدخل الانستغرام، تيك توك، يوتيوب، هذا هو اللوغو ديالنا. بالنسبة للاكسترا ماطلا، المفاجاة الاولى راه دارت ماطلا اللي خاصة بها، اللي هي هذه، باش كتبقى كتحمل المسؤولية ديال اي حاجة في هذيك الماطله. يعني باش نوضح لكم من الاخر، ملي كتكون الماطله بالسميه ديالك اما كتطلع لك السمعة ديالك واما كتهبطها، وما عندش الحق شي واحد يجيب مثلا ماطله فيها اكسترا ماطله وينقص الجودة كيف ما وقع لينا قبل، ويبيعها بواحد الثمن اللي رديء ويسبيها في الماطله، يعني ناقصه جوده. هادشي اللي كان وقع لينا من قبل. دابا جبنا بالسميه ديالنا، ما عند الحق حتى واحد يدير السمية ديالنا. المهم اول حاجة غادي نهضروا على هاد الماطله، ومن بعد غادي نوريكم المسائل الاخرى اللي غادي تكون في هذا الفيديو ان شاء الله. بالنسبة لهاد الماطله راه جبناها بواحد المعايير ديال الجودة اللي عالية على ذوقنا وعلى وقفنا على هادشي بيدينا حتى قدينا الغرض، مشينا ليه، كومونديناه، صوبناه، شفنا كيفاش كيتصاوب داكشي، واشنو بغينا واشنو بغينا واشنو بغينا، حتى جبنا لكم هاد الماطله، هاد التحفة اللي رائعة جدا جدا. شوفوا ما شاء الله، بلا ما نهضر على الجودة، بين ال finition من الصورة بين ال finition. شوفوا ما شاء الله الجناب كيف دايرين، كيف الثوب داير، الخيط كيفاش داير. الثوب ماشي recyclé، الخيط ماشي recyclé، المواد الاولية الخام باش مخدوم هاد الماطله. شوفوا الثوب ما شاء الله، شوفوا الثوب بكثرة ما غليظ غطى على ال piquage اللي كاين ديال la mousse mémoire. بصراحة ماطله جوده واعرة واعرة بزاف. الناس اللي خداو من عندنا طورينو بصح هادي راه نفس الجودة ديال طورينو، تكا في طورينو تكا في هادي نفس الجودة. طورينو راكم عارفين بان المترو 60 على 2 ب6500 درهم اللي دايرة طورينو. هادي ما شاء الله تكا فوق هادي تكا فوق هاديك ما كاينش فرق. وهادي في المترو 60 على 2 فقط كتبقى 3700 درهم. هادشي راه كلفنا عناء كتير ووقت طويل باش نجيبو لكم هاد الماطله بصراحة، وبمواد اوليه خام، ما فيهاش la mousse recyclée، ما فيهاش الطوب recyclé، ما فيهاش شي حاجة اللي recyclée. نقدر نذكر لكم الاثمنه، يعني هاد الاثمنه راه غير في الدفعة الاولى بصراحة باش نكونوا واضحين مع ال client ديالنا. اما الدفعات اخرين غادي يكون زايد الثمن على الثمن اللي غادي نقول حاليا. هذه الدفعة الاولى راه ما فيهاش بزاف كي صورت لكم في الفيديو الاول، بحال صيفطوا لينا غير هاد الدفعة هذه باش نخدموا عليها ان شاء الله. ال commandes كثيرة الماجيه ان شاء الله. بالنسبة للاثمنه ديال هاد الماطله غادي نبداو من الصغيرة وحنا طالعين، وغادي نقولوا العبارات اللي داخلين فيها هما اللي غادي نذكروا. نبداو من 90 متر و90، 90 متر و90 1600 درهم، يعني ثمن مقارنة مع الجودة ديالها بصراحة راه تستحق أكثر فأكثر. عندك المتر 60 على متر و90، عذرا، عندكم المتر 20 على متر و90 والمتر 20 على 2 كتبقى ب2100 درهم. عندنا المتر 40 على متر و90 كتبقى ب3200 درهم. عندنا المتر 60 على 2 والمتر 60 متر و90 كتبقى ب3700 درهم. المترو و80 على 2 كتبقى ب4500 درهم. كيف قلت لكم هاد الاثمنه راه غير اوليه، من بعد راه غادي يطلع الثمن. كيف ما الناس اللي خداو من عندنا سيسي كوفر كانت بواحد الثمن في الاول، فاش بانت كانت بواحد الثمن زوين يعني، وفي الاخر. راه ولات اش نقول لكم، بحال متر 60 على جوج في CC cover كانت ب 3700 نيت، دابا حاليا راه 4500. شوفوا ما شاء الله، راه شي حاجة مليحة زوينة زوينة بزاف. وبهذه المناسبة غادي نديروا لكم واحد ال promotion اللي غادي نذكروا لكم دابا في ال produit ات الاخرين ان شاء الله. وبالنسبة لهاد ال matelas، ها هي ال bulletin de garantie، ها هي 10 سنين ضمان بالورقة ديال extra matelas، السميه، الكنية ديال ال client، الموديل ديال ال matelas والعبار، date signature، ال cachet ديالك كيجي معاه، 10 سنين ديال الضمان. وبهاد المناسبة هذه راه درنا لل client واحد التخفيض اللي رائع، زوين زوين بزاف. بالنسبة لل matelas مونزا، غادي نذكروا العبارات اللي باقيين فيها ونذكروا الاثمنه. غادي نديروا معاها جوج الوسادات ديال la mousse mémoire، ها هما كاينين في الزرق، كاين عدد كافي. ال matelas اللي ما غاديش يبقى عدد كافي، جوج وسيدات مع ال matelas ديال جوج البلايص، وساده مع ال matelas ديال بلاص. غادي نذكروا العدد وكل شيء. بالنسبة ل 90 متر و 90 بقات pièce وحده، اللي محظوظ غادي ياخذها، غادي يجي معاه قد قد اللي مرضي الوالدين. 1600 درهم، تبقى معاه وساده gratuite. عندنا شحال بقاو هنايا؟ جوج، أربعة، ستة، ستة الماطلات ديال المتر و40، متر و90، 2900 درهم، جوج الوسادات gratuit. عندنا هنا المتر 60 على جوج، تقريبا بقاو فيها شي ستة البياسات، 3400 درهم، جوج الوسادات gratuit. الما باقي هنايا، هنا المتر 60، متر و90، نفس الثمن، 3400 درهم، جوج الوسادات gratuit. الوسادات الناس اللي كياخذوا من عندنا راه عارفين القيمة ديالهم. خليني من الوساده ديال المغرب اللي كيقول لك الوساده ديال la mousse mémoire، ما يقولش لك بان راه ديال الطاليان مستورده، made in Italy. 250 درهم الوساده كيف ما كتشوفوا، médical حتى هي، شي حاجة زوينه. 250، يعني جوج ب 500 درهم، كيبقاو لكم gratuit مع ال matelas. ندوزو لل palier. معلومة اخرى، ال matelas ديال جوج البلايص كنديرو فيها 30 سنتيم، ال 25 الاخوان ما كنديروهاش، كنبغيوش نتحاشمو مع ال client. 25 فقط كنكومونديوها في ديال بلاصة كتجي مزيانه، جوج البلايص 30. هذه معلومة خاص كل واحد يعرفها. عندنا ال palier normal في ديال بلاصة 1250 درهم، المتر 40، متر 90، 2100 درهم، المتر 60، متر 90 والمتر 60 على جوج، 2600 درهم، 30 سنتيم في الارتفاع. المتر 80 على جوج، 3100 درهم. مرحبا بالجميع. نرجعوا لل matelas ديالنا، extra matelas premier choix. ها المعايير ديال الجودة ديالها، يعني ماشي معايير الجوده، هنا غادي نذكروا المزايا ديالها، يعني ضد البكتيريا، الناس اللي عندهم الحساسيه، هنا made in Italy original، هنا صديقه للبيئه، هنا التهويه في الجنب tube 3D، ضد الحشرات المجهريه. عندك هنايا ortopédico، يعني médical. وبالنسبة لل antivirus، هذه للاسف ما بقاش ال suivi ديالها نهائيا، ال suivi ديالها ما بقاش. بقاو عندنا وحده في المترو 60 على جوج اللي بقات، والما باقي المترو 60 على مترو 90، حتى هادو داخلين في promotion ديال جوج الوسادات هديه. المهم هنا راه ذكرنا لكم كل شيء، هادو فيهم جوج الوسادات هديه. عندنا المونزا اللي هي هذه، صورت لكم هنايا، تاي مع جوج الوسادات هديه. عندنا ال palier، يعني الثمن ديالها قلناه، ما معاه لا وساده لا والو. ال extra matelas كيف ذكرت لكم الاثمنه ديالها نيت، وراه الثمن يعني هذا غير. كبدايه، اول مرة جبنا المنتوج، حتى الشركة كتساعد معنا، يعني حتى نعرفوه في السوق، يعني يعرفوه الناس ويجربوه، كيتساهلوا معنا في الثمن. ولكن من بعد راه ما كيبقاش داك الثمن، داكشي كنسينيو معاهم في ال contrat بان الثمن من بعد راه كيتزاد، ماشي هو اللي كيبقى الاولي، لان الجودة عاليه. الا يعني هما الا بقيتي لهم في داك الثمن راه ينقصوا لك في الجوده. حنا ما كنبغيوش النقصان في الجوده، يعني نفضلوا نزيدوا في الثمن وما تنقصش الجوده. وراه عندكم 10 سنين ديال الضمان بال bulletin de garantie ديالها، ماشي غير هضره وكلام. وهذا الشيء راه كاين فقط عند Extra Matelas. الناس اللي معاملين معنا الحمد لله من قبل عارفين الثقة والمعقول Extra Matelas، وعارفين بان كانت Ameublement مروه تحولت Extra Matelas. زدنا شويه، طورنا وكذا وكذا، لان الاختصاص ديالنا هو ال matelas، الوساده. هادشي علاش. ومرحبا بكم ولهلا يحاشمنا. الحمد لله كاع الناس مع تعاملنا، ما عمر شي واحد خسرنا ليه وما عمر شي واحد مشى مقلق، كلشي كيمشي ناش. شوف ما شاء الله، غير الخياطة مطولة على ثلاثه، غير الخياطة ديال الجناب. شوفوا هانتوما ما شاء الله، ابسط مثال هانتوما باش تعرفوا راه كيكون فرق، ماشي نفس الخياطة. الثوب هانتوما رقيق، نعطيكم انا الفرق. شوفوا الثوب قداش غليظ، grammage ديالو زايد. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، ومرحبا بكم، نتمنى يكون عجبكم. متبخلوش علينا ب les likes الى عجبكم الفيديو، المحتوى ديالو، والاشتراك في القناة، وبارطاجوها مع الحباب ديالكم اللي بغيتوهم يستافدوا من حاجة زوينة وما تقولبوش في السوق. ومرحبا بكم.